أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن فوائد المريمية، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. تتكرر عشبة المريمية في وصفات لخالتي التي تعاني من مشكلة في الكلى، وأريد معرفة إن كانت المريمية مفيدة للكلى، والإجابة هي نعم. تعتبر المريمية مفيدة لمرضى الكلى، فهي تعمل على تطهير وتنظيف الكلى لاحتوائها على خصائص تعمل على إدرار البول وتنقيته، وبالتالي تعزز إزالة السموم من الجسم وتساعد في محاربة التورم والالتهاب. وللحصول على أقصى استفادة من المريمية عليك اتباع بعض الأمور، وهي أولا شرب الكثير من الماء ما لا يقل عن 8 أكواب يوميا. ثانيا الحد من الألبان والملح في نظامك الغذائي. ثالثا زيادة كمية الخضار في كل وجبة. رابعا ممارسة الرياضة، فهي تساعد على تسريع عملية التمثيل الغذائي وزيادة كمية التعرق، مما يساعد على تسهيل وظائف الكلى. وأخيرا الحفاظ على المناطق المحيطة بالكلى دافئة لأنها حساسة للبرد. وتوجد بعض الفوائد الأخرى للمريمية، مثل أولا تقلل من السكر الموجود بالدم. ثانيا تساعد على تقوية الذاكرة. وأخيرا تخفض نسبة الكوليسترول الضار في الدم. أعاني من كسل في الغدة الدرقية، وأخبرتني أمي أن أداوم على شرب المريمية لما لها من فوائد عديدة. ولكن ما هي فوائد المريمية للغدة الدرقية؟ والإجابة هي لا يوجد أي دراسات تثبت فعالية المريمية لعلاج كسور الغدة الدرقية، ولكن هناك دراسات أشارت إلى دورها في تقليل خطر الإصابة بأمراض وأورام الغدة الدرقية. فلذلك يمكنك شرب المريمية للاستفادة من خصائصها العديدة التي تتمثل بكونها تحتوي على مضادات التهاب ومضادات الأكسدة، كما أنها تساعد في الوقاية من الأمراض القلبية وتسيطر على نسبة السكر بالدم لدى مرضى السكري. أما بالنسبة لتشخيصك بكسور الغدة الدرقية، فأود أن أنبهك على أن النباتات العشبية بما فيها المريمية لا تغني عن استخدام الأدوية التي يصفها لك الطبيب، فيجب تعويض نقص هرمونات الغدة الدرقية لديك عن طريق أخذها عن طريق الأدوية، وذلك لعلاج الحالة ومنع تفاقم أعراضها، والتي تتمثل بالنقاط التالية: أولا زيادة الوزن، ثانيا الإمساك، ثالثا الاكتئاب، رابعا الضعف العام وألم العضلات، خامسا زيادة الشعور بالبرد، وأخيرا نقص عدد ضربات القلب. أقوم برعاية زوجي المصاب بالزهايمر، وأريد استعمال زيت المريمية لعلاجه. فكيف يستخدم زيت المريمية في علاج الزهايمر؟ هل يوضع مع الشراب أم يبلع مباشرة؟ وكم الكمية الواجب استعمالها؟ والإجابة هي: وضحت الدراسات أن استخدام 60 قطرة من زيت المريمية كل يوم لمدة 4 أشهر يعمل على زيادة قدرة استرجاع الذاكرة وتحسين القدرات العقلية. لذلك يمكنك استخدام المريمية من خلال الشرب المغلي منها، أو شربها مع المشروبات الساخنة مثل الشاي بشكل يومي، أو شرب المستخلص منها. وأثبتت الدراسات أهمية زيت المريمية في تقوية الذاكرة وتحسين الخلايا العصبية وتسريع استجابة الذاكرة وكذلك الحواس في الجسم، وزيادة قوة الإدراك لاحتوائها على أنواع مختلفة من الفيتامينات والمعادن المهمة لتنشيط الدماغ مثل الحديد والمغنيسيوم والزنك، ومجموعة فيتامينات ب وفيتامين أ وفيتامين سي، كما أنها تعد مصدرا غنيا للطاقة. وإليك أهم الفوائد من تناول زيت المريمية لعلاج الزهايمر. أولا تساعد رائحة زيت المريمية على تنشيط الذاكرة وتعزيز الإدراك والوعي. ثانيا يعمل زيت المريمية على زيادة قدرة التركيز ودعم النواقل العصبية في الدماغ. ثالثا يعمل زيت المريمية على تقوية الذاكرة وزيادة سرعة تذكر المعلومات. وأخيرا يزيد زيت المريمية من قدرة عمل الحواس والقدرات العقلية واليقظة. أعاني من وجع في أسفل بطني بعد ولادة طفلي قبل أسبوع، ونصحتني أختي بأن أشرب المريمية لأنها مفيدة للنفاس. وتساءلت: هل المريمية مفيدة للمرأة النفاس؟ والإجابة هي: تعتمد الإجابة على وضعك وظروفك، لأن شاي المريمية قد يوفر بعض الفوائد للمرأة النفاس، ولكنه يؤثر في إنتاج الحليب لدى المرضع، حيث يساعد تناول شاي المريمية على تحسين وظائف المخ، مما يؤدي إلى تخفيف القلق واكتئاب ما بعد الولادة والحفاظ على المزاج الجيد، كما أنه يقلل من فرصة حدوث ضبابية الدماغ وفقدان الذاكرة بعد الولادة، ويساعد في المساهمة في علاج المشاكل الهضمية مثل ألم البطن وانتفاخ البطن بالغازات وحرقة المعدة. ولكن بالمقابل فإن شاي المريمية يقلل من إنتاج الحليب لدى المرضع، لذلك فهو يستخدم عند فطام الطفل عن الرضاعة، وعليه يمكنك تناول شراب المريمية في حال كنت غير مرضعة. أما بالنسبة لألم البطن الذي تعاني منه، فقد يكون ألما عرضيا ناتجا عن عملية الولادة وسيزول قريبا، ولكني أنصحك بمراجعة طبيب النسائية والتوليد المشرف على ولادتك للتأكد من سلامة أجهزتك وأعضائك بعد الولادة.
منذ يومين وأنا أعاني من أرق غير معروف السبب، وحاولت شرب الحليب الدافئ قبل النوم وتناول اللبن لأنني سمعت أنه يساعد على النوم ولكن دون جدوى. لذا بحثت في الأعشاب ووجدت أن المريمية قد تساعدني. فهل تساعد المريمية على النوم حقا؟ علما أنني فتاة عمري 24 عاما وبصحة جيدة وأتناول دواء الروكتان فقط لحب الشباب. والإجابة هي نعم، تساعد المريمية المحروقة على النوم، حيث أظهرت الدراسات أن المريمية تقلل من الأرق والقلق وتجلب الهدوء، كما أنها تحسن من المزاج وتساعد على زيادة التركيز وصفاء الذهن وتحفيز الإبداع وتخلص من الطاقة السلبية. كما أن المريمية المحروقة تقوم بتنقية وتطهير الجو، حيث أظهرت الدراسات أن حرق الأعشاب الطبية ينقي الجو من البكتيريا لمدة تصل إلى 24 ساعة. ولكن في حال زيادة مدة معاناتك من الأرق وتأثيرها على حياتك وأنشطتك اليومية، يجب عليك مراجعة الطبيب المختص لتحديد سبب المشكلة وإعطائك العلاج اللازم. أعاني من ازدياد الهالات السوداء حول عيوني وأريد التخلص منها بطرق طبيعية، فهل يمكنني استخدام المريمية للهالات السوداء؟ والإجابة هي نعم، قد يساعد استخدام المريمية على التخلص من الهالات السوداء، كما يساعد زيت المريمية على التقليل من الانتفاخ تحت العين أو ما يسمى بالأكياس تحت العين، ويساعد على شد الجلد المترهل وأيضا تصغير المسامات الواسعة. ويمكنك اتباع الطرق الطبيعية التالية للتقليل من الهالات السوداء. أولا، ضعي كمادات باردة أسفل عينك لمدة 20 دقيقة، وسوف يساعد ذلك بتقليل التورم وتضييق الأوعية الدموية في تلك المنطقة. ثانيا، احرصي على نيل قسط كافي من النوم لمدة 8 ساعات يوميا، حيث يؤدي الحرمان من النوم إلى شحوب بشرتك وزيادة الهالات السوداء. ثالثا، ضعي كمادات شاي باردة تحت عينك، حيث يحتوي الشاي على الكافيين ومضادات الأكسدة التي يمكن أن تساعد في تنشيط الدورة الدموية وتقليص الأوعية الدموية وتقليل احتباس السوائل تحت الجلد، وذلك بنقع كيسين من الشاي الأسود أو الأخضر في ماء ساخن لمدة 5 دقائق، ومن ثم دعيهم يبردوا في الثلاجة لمدة 20 دقيقة، وبمجرد أن تبرد الأكياس ضعيها على عينك المغلقة لمدة 20 دقيقة. أنا فتاة أبلغ من العمر 20 سنة، غير متزوجة، وأريد أن أنظم دوراتي الشهرية لأنها غير منتظمة، وأريد أن أعرف هل يجوز للفتاة غير المتزوجة أن تشرب عشبة المريمية؟ لأنني سمعت أنها قد تساعد في تنظيم الدورة الشهرية. والإجابة هي نعم، يمكنك شرب المريمية حتى لو كنت غير متزوجة، ولكن لا يوجد أي دليل علمي يثبت أن المريمية قد تساعد في تنظيم الدورة الشهرية، إلا أنها تساهم فعلا في تخفيف المغص وآلام البطن المرتبطة بالدورة الشهرية. وأنصحك بمراجعة الطبيب للوقوف وراء السبب في عدم انتظام الدورة الشهرية لديك. وإليك بعض النصائح التي قد تساهم في تنظيم الدورة الشهرية. أولا، مارسي التمارين الرياضية بشكل منتظم 3 مرات أسبوعيا. ثانيا، احرصي على تناول نظام غذائي صحي وابتعدي عن الأطعمة المعلبة والمصنعة والجاهزة. ثالثا، حافظي على الوزن الصحي والمثالي. رابعا، قللي قدر المستطاع من القلق والتوتر.